شوف. مسايف مسايف. شو مسيفة؟ زي ال zero سالب. زي ال zero سالب؟ العبي. يلا يا كلي. الله أكبر. yes. yes. اشي قد ما باكل ما بشبع. ابو وطن. خلص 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 خلص. بس هو انت بتضرب كليب كان الجد ولا يقول بتضرب الله الجد؟ أكبر. انت بتضرب الجد، روح بتضرب الجد. إيه؟ خلاص اشكر الشاعر وخلينا نخلص البرنامج. يا شاعر يا حلو يا قلبي. يلا شكرا لكم، وهي لعبة يحيى. ليش عليها مي يعني اشتريتها؟ عليها مي، ابصر مين اللي يرش مي. مو انت، ما انت بتظل تفتح خلص الدكان. اقعد مكانك، اقعد. اقعد مكاني؟ والله ما اعرف مين بيشتغل عند الثاني. انا هسه بدي افهم، انت كل شوية بتحكي لي حسد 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 حسد، أي انت مليان حسد. ها بدي أيوة، انظفك، أيوة، بدي أيوة، انظفك، أيوة. بدي لا، شعري. اعمل لك سشوار. شعري. بدي اعمل لك سشوار، سشوار. تعال تعال. سشوار؟ اقعد، اقعد. ابو وطن، مين معنا اليوم؟ معنا الشاعر العراقي الجميل سعد يوسف. خ خ ايش؟ خا خا. خا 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 خا. لا تتهبل، احكي خا خا عادي. انت اللي بتتهبل. خا خا خا.